السلام عليكم. حد بيقول لي ابدا بايه دلوقتي وانا داخل على رمضان وفاضل على رمضان وقت قليل جدا جدا جدا. هقول لك حاجه واحده تعملها ابتداء قبل اي حاجه، اعملها وبعد كده نتكلم. قوم دلوقتي بعد ما نفض المجلس ده كده وبعد ما تخلص سماعي، توضى، صلي ركعتين توبه. تقديري الشخصي ان السنين اللي فاتت، عارف لما نجيب فلانة الفلانية اللي ربنا يجازيها خير بتيجي تساعد مامتك أو بتساعد مراتك أو بتساعد مامتك في البيت، فمامتك ما بتعرفش تعمل إلا 3-4 حاجات، أو في حاجات معينة أنت في البيت ما بتعرفيش تعمليها، وفي حاجات تانية بقى طنط اللي بتقوم جاية ظابطة النجف ومنفضة كل حاجة والكنب والبطاطين، عارفين في الست اللي هي الخارقة دي، تمام؟ دي سوبر وومن، دي التوبة. في حاجات بجد في الدكاكين وفي يعني في الأركان وتحت الكرسي، وفي ذنوب احنا مش عارفينها وناسينها. انت محتاج تصلي ركعتين توبة. قول يا رب استغفرك واتوب اليك يا رب من كل ذنب انا فاكره وانا مش فاكره، وعازم يا رب على توبة كاملة من كل حاجة كل حاجة فاكرها وفي دماغي او مش في دماغي. ويا رب انا عايز يا رب ابدأ من جديد. واطلب منه ان انت تولد من جديد بقلب جديد كده، واطلع من الركعتين دول عازم ان انت تجاهد نفسك مع كل ذنب كأنك بتتعامل مع الذنب ده لأول مرة. فلو في تقصير في صلاة الفجر يبقى الفجر ده أول فجر، يعني أنا آسف، تمام؟ كأنك لسه بالغ النهاردة بدأت تتحاسب، فالفجر ده أول فجر، فأنا مش عايز أضيع أول فجر، مش عايز أضيعه، حرام. يعني هنبدا يعني لسه بتحاسب دلوقتي، هبدا الفجر كده. لو في علاقه واحده كده وبتعرف ايه بقى احنا محترمين وصعايده وما بلوك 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 بلوك، يلا خليه كن شربيني، تمام؟ كن شربيني بقى في كل حاجه، تمام؟ اسمع كده صح؟ يعني على طول بلوك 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 كل حاجه، تمام؟ في اسباب في حاجه اقطعها، في ما اعرفش ايه اقفل كل حاجه. اعتبر ان ده اول معصيه. لو انت كنت حتى قبل ما دي اول مره اعمل المعصيه دي يبقى مش هعملها، والمعصيه دي مش هعملها، دي اول مره اعمل. طب نفسي جايه علي، ما طبيعي جدا عشان انا ضعيف، بس دي اول مره. اعتبر نفسك لسه مولود. ورمضان اللي جاي ده هيبقى بالنسبه لك الهديه اللي هتنطلق بيها انطلاقه غير عاديه. بس بجد تعامل مع نفسك ان انت لسه بادي بجد، من غير ماضي. عارف انا عايز انسى الماضي واروح اهاجر واعيش في حته تانية ما حدش. عارف انت الافلام العربي اللي هو بيبقى ويغير اسمه ويروح ويبقى كان جاسوس ويبدا بعد كده في حته تانية، ويجي له في اخر الحلم واحد والاخر الفيلم واحد يقول له ايه ده انا ماضيك انت بقى مش هتقابل ده كمان، يعني ده كمان احنا هنخلص عليه. انت لسه مولود وهتعيش حياتك من اول وجديد. تعامل مع اللي جاي كده. طيب ايه كمان؟ الصلاه في وقتها. ما تفوتش يوم من غير ورد القرآن، سواء كان قراءة أو سماع. أذكار الصباح والمساء في ميعادها، ما تفوتهاش بالله عليك. قيام الليل من النهاردة هو واجب ما بيعديش. أي نظام اختاره. الناس بقى اللي كانت معانا موجودة في المدرسة التربوية في الربع الأول قسم العبادات، اي نظام هتصلي بقى ركعتين وركعه، ركعتين في ركعتين في ركعه بعد العشاء على طول قبل الفجر في نص الليل. دور على نظام راتب اتعود عليه وابتدي ثبته من النهارده لغايه رمضان، لانك في رمضان هيبقى عندك طفره كبيره جدا. طفره ال11 ركعه، وكمان ممكن يكون في طفره ال11 ركعه وبعدها التهجد. فده الطفره دي ما تجيش من الصفر، لا احنا عايزينها نطلعها من فوق. عايزين لما نزيد ما نزيدش 11، لا عايزين نبقى 5 بقينا 11، 7 بقينا 11، 3 بقينا 11. فلازم تبدأ السير من دلوقتي. إنما تبدأ السير بيه وانت لسه مولود، فده أول استعداد لأول رمضان. اجعل هذه الأيام ميلادك الجديد. صدقني لو دي نيتك، قال صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات، أي تنشأ الأعمال من النيات. لو دي نيتك ستنشأ أعمال عمرك ما تتخيلها، وطاقة عمرك ما تتوقع ان ده يخرج منك. بسبب ايه؟ بسبب ان انت صادق. طب مش صادق يبقى اللي انا بقوله ده كله كلام فاضي. البركة والهمة على قد الصدق.
كن صادق تيجي البركة وتيجي الهمة ويجي التيسير، بس كن صادق. اصدق الله يصدق كما قال صلى الله عليه وسلم. يا رب يهدينا ويتوب علينا، ويا رب يبلغنا رمضان، ويا رب يعتقنا من النار. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.